ما شاء الله تبارك الله يا الله. افضل الاعداد الانجازات اليوم ما شاء الله تبارك الله 14444 ما شاء الله تبارك الله. والله يا جماعه عاصفه شديده، عاصفه شديده ما قدر الله الا سبحان الله. يا صاحبي والله اصور وانا اتناقش. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله.
أمطار غزيرة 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 على محافظة العارضة بمنطقة جازان الآن. اليوم الأحد 14 ذي الحجة 1444، وعد تسمعون العواصف الشديدة. سبحان الله، عواصف رعدية شديدة. والله يا جماعة عاصفة شديدة، عاصفة شديدة محافظة الله. سبحان الله يا صاحبي، والله أصور ولا أتنافس. أسعد الله مساكم جميع. ما شاء الله تبارك الله. هذه سيول الحقو تابع لمحافظة جازان. اليوم 14/12/1444. اللهم اجعل أمطار خير وبركة. ما شاء الله تبارك الله. أمطار هروب اليوم الأحد 14/12/1444. اللهم اجعلها أمطار خير وبركة.
30 يوليو 2023. سبحان الله. نشوفكم على خير.